لها الغراض. صوت الشاحنة طلعت. صدق صوت الشاحنة. صوت الشاحنة. قلب قلب، وين وين راحت؟ طفيت الموبايلات مال جيراننا كلها طفيت، حتى المرة مكنكه، المهم مكنكه، عجوز عمرها 90 سنه. رجعوا؟ لا. اي والله صاعدين سوا. هم ضعاف. شنو الاضراط هذه؟ من الرجع؟ من هو؟ سجاد قاسم ونور. مو طلقوا القاضي خالهم؟ خو ما خالهم. شلون هيك؟ ما يرضى ينزل النزله، ما يرضى ينزل. طيب كرمه ونزل حبيب، ما يرضى ينزل. تليفون جديد ما اعرف لسه. الو.